السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في لاشين ديالكم حنا معاك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو كوريكسيون ديال ليكزامان ديال لاناليز فينانسيير ديال البروف اروش بالنسبة ديال لاني بريسيدون، يعني ديال 2016 2017 لا سيسيون نورمال. بالنسبة لليكزامان ديال العام الفايت كان هو يعطاكم واحد لو بيلون كونطابل وخاصكم تخرجوا لا بيلون فينانسيير. يعني عندنا لي دوني اللي عندنا بالنسبه ليكزيرسيس هما هادو، عندنا واحد البيلون كونطابل على هاد الشكل، عندنا لو ريتريتمون اي لو روكلاسمون اللي غادي نديروهم بالنسبه لهاد لو بيلون. ابخي عندنا لي كيسيون من 1 حتى 3 غادي نخدمو بلابروش كونطابل، يعني غادي نخدمو بلي مونطون كونطابل. ابخي غنديرو لاناليز ديال لو بيلون فينانسيير ولا نخدمو لو بيلون فينانسيير باش نجاوبو على الكيسيون من 4 حتى 19. يعني في الاول بالنسبه لا كيسيون 1 حتى 3 غنخدمو غير بلابروش كونطابل، ابخي غنخدمو بلابروش فينانسيير بالنسبه لي كيسيون 4 حتى 19. يعني عندنا هذا لو بيلون كونطابل اللي خاصنا نحولوه لو بيلون فينانسيير. بالنسبه اول حاجه باش نخرجوا لو بيلون فينانسيير خاصنا نحطوا لي توتال كونطابل. باش نحطوا هاد لي توتال كونطابل خاصنا نعرفوا كل حاجه فين كاينه بالنسبه لو بيلون. عندنا لاكتيف ايموبيليزي، عندنا لي ستوك، عندنا كليون لي تي في بي، عندنا لا تريزوري اكتيف، عندنا لي كابيتال بروبر، عندنا ديت لونغ موين لونغ تيرم، عندنا كذلك لي ديت ا كور تيرم. خاصنا نجبدو لي توتال كونطابل ولا لي توتال كونطابل. بالنسبه لي زاكتيف ايموبيليزي بالنسبه للبيلون غادي ناخدو لي زاكتيف ايموبيليزي من شارج ريبارتي سور بليزيور اكزرسيس حتى لي تيتر دو بارتيسيباسيون. يعني لي تي بي كاينين هادو هما لي كلاس ديال لا كلاس لي كونط ديال لا كلاس 2 من شارج شارج ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس اللي هما لي فري بريليمينير ولا لي زيموبيلاسيون نون فالور حتى لي تيتر دو بارتيسيباسيون. Après, on a les stocks, les matières premières, les produits encore ou les produits finis. هادو ثلاثة نحطهم بالنسبة لي ستوك. هادو ثلاثة نحطهم لي ستوك. غادي يبقى لينا بالنسبة لي كريونس غنحطو فيه كذلك لي كريونس، غنحطو فيه دي في بي ونحطو فيه لي شارج كونستاتي دافونس بالنسبة لي كريونس. ابخي بقى لينا لو تريزوري اكتيف اللي نحطو فيه لا بنك اي لا كيس. بالنسبة لو باسيف لي كابيتال بروبر كما كتعرفوا، شوفوا مزيان البلان كونطابل باش يبان لكم. شوفوا لي كابيتال بروبر وشوفوا لي كونط اللي فيه. شوفوا مثلا لي ديت ا لونغ تيرم، شوفوا لي كونط اللي كاينين فيه. شوفوا مثلا بالنسبه لي زيموبيلاسيون لي كونط اللي كاين في لي زيموبيلاسيون، لي كونط اللي كاينين بالنسبه لاكتيف سيركولور، بالنسبه اللي داخلين بالنسبه لي كريونس اللي داخلين بالنسبه لي كونط. يعني تشوفوا لي بوست وكل بوست شحال من كونط داخل فيه. واخا يعطيك لو واحد الكونط اللي ما كتعرفوش، ملي كتعرف البلاصه ديالو في البلان كونطابل ولا الغوبريك ولا البوست فاش كاين، كتعرف واش كاين في لاكتيف ايموبيليزي، واش كاين في لي كريونس، واش في لي ستوك، واش في التريزوري. حتى هاد المرحله مهمه بزاف بالنسبه للبيلون فينانسيير، حيت كاين مثلا دخلت واحد ليليمون مثلا داخل في لي كريونس وانا دخلته في لي ستوك، اكيد غيكون عندك خطا في الحساب. يعني مهم انك تحط كل حاجه في بلاصتها. كما هنا بالنسبه للباسيف، بالنسبه لي كابيتال بروبر، لي كابيتال بروبر مع الكابيتال سوسيال، لي ريزيرف اي لو ريزولتا. يعني ثلاثه يدخلوا عندي مثلا، يدخلوا عندي بالنسبه للكابيتال بروبر. بالنسبه لي ديت ا لونغ تيرم يكون عندي فقط دي اوتر ديت دو فينانسمون. بالنسبه ديت ا كور تيرم يكون عندي لا فورنيسور ايتا كريديتور بروفيزيون بور ريسك شارج، يكون عندي كذلك كريدي ديسكونت. يعني نجمع لي مونطون هاد لي كونط اللي قلت لكم وغادي يخرج ليا لي توتال كونطابل. اللي كنحط لي توتال كونطابل هادو هما لي توتال كونطابل. ابخي غنجاوب على لا كيسيون 1 2 3، حيت كما قلنا السؤال الاول جوج و ثلاثه غنحسبوهم بلابروش كونطابل. لابروش كونطابل يعني غنمشيو نحسبو بالنسبه للكيسيون، بالنسبه للكيسيون اللي عندنا بالنسبه للكيسيون 1 نحسبو لو بوزوان، نحسبو لو فون دو رولمون، نحسبو لو فون دو رولمون. بالنسبه للسؤال الثاني البوزوان فون دو رولمون. بالنسبه للسؤال الثالث هو التريزوري نيت. بالنسبه للفون دو رولمون فينانسيير هو الفينانسمون بيرمانون مع لاكتيف ايموبيليزي. يعني هنا نحطو نديرو لاكتيف عفوا نحطو فينانسمون بيرمانون. بالنسبه للفينانسمون بيرمانون هو لي كابيتال بروبر، لي كابيتال بروبر زائد ديت موين لونغ تيرم ناقص لاكتيف ايموبيليزي اللي هو عندي هنا لاكتيف ايموبيليزي. يعني هذا هو الفون دو رولمون فينانسيير، فينانسمون بيرمانونس مع لاكتيف ايموبيليزي. بالنسبه للفينانسمون بيرمانونس هو لي كابيتال بروبر زائد ديت موين لونغ تيرم، وكنقصو ليه لاكتيف ايموبيليزي كتعطينا المونطو ديال الفون دو رولمون ولا الفون دو رولمون فينانسيير.
Après, كنمشيو نحسبوا le besoin de fonds de roulement. Le besoin de fonds de roulement. بالنسبة للbesoin de fonds de roulement هو l'actif circulant hors trésorerie ناقص le passif circulant hors trésorerie. يعني كنحيدوا la trésorerie. يعني هنا باش نحسبوا هذا المونطو غيكون عندي l'actif circulant. يعني l'actif circulant داخلين فيه les stocks ou les créances. هذا هو l'actif circulant. Les stocks ou les créances. Moins le passif circulant. Le passif circulant هو dette à court terme moins la trésorerie. بالنسبة لا trésorerie شنو هما لي كونتي داخلين عندنا في لا trésorerie بالنسبة للإكزرسيس عندنا لي كريدي ديسكونت هو اللي داخل في التريزوري. يعني غنقصو هاد لا trésorerie اللي القيمة ديالو 10000 درهم. داكشي علاش نقص هنا 10000 درهم وكنديرو اونطري كتعطينا المونطو ديال 1500 درهم. ابخي باش نحسبوا لا تريزوري ولا باش نحسبوا لا تريزوري نيت ايغال le fonds de roulement financier moins le besoin de fonds de roulement. يعني le fonds de roulement financier moins le besoin de fonds de roulement باش يعطينا المونطو ديال لا تريزوري نيت. المونطو ديال لا تريزوري نيت. هاد لي كيسيون كاين عندنا في هاد البارتي نعدو. La question 1, 2 ou 3. Fonds de roulement, le besoin de fonds de roulement, au général, au cas de la trésorerie nette. La correction, il y a D, A, ou A, la question 2, E, la question 3. Après, je fais les questions de travail. Comme je fais on a l'exercice. انا نجاوبو من 1 حتى 3 بالنسبه لابروش كونطابل. دابا خاصنا نخدمو لو بيلون فينونسيير باش نقدروا ندوزو نخرجوا لي كيسيون من 4 حتى 19. عندنا لي غير تريتمون اللي غنخدموا عليهم بالنسبه لهذا ليكزرسيس هما هادو. اول حاجه عطانا لنا لو كابيتال سوسيال اي ديفيزي اون 800 بار سوسيال. يعني كاين عندنا 800 اكسيون. يعني هاد المعلومات ندخلوها في بالنسبه للبيلون فينونسيير ندخلوها ملي غنبغيو نحسبوا la valeur économique de l'action. يعني ماشي غنشتغل بالنسبه للبيلون. عندنا l'installation technique matériel et outillage sont évalués. يعني القيمه ديالهم القيمه الحقيقيه هي 700000. القيمه ديالهم في البيلون هي 710000. يعني عندنا واحد القيمه ديال 10 عندنا 710000. القيمه الحقيقيه ديالهم هي 700000. يعني الفرق ما بين 700000 و 710000 هي 10000 درهم. يعني كاين عندنا واحد الموان فالو ديال 10000 درهم. غنمشيو ندخلو 10000 درهم بالنسبه للبيلون ديالنا. كنقصو 10000 درهم بالنسبه لاكتي كنقصو هنا لي موان فالو سو انستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج هي 10000 درهم. 10000 درهم. واول حاجه اللي كنقصوها هي لاكتيف فيكتيف ولا لي زيموبلياسيون او نون فالور كنقصوهم من القيمه ديالهم حتى هما 10000 درهم اللي كاين عندنا هنا في البيلون. كاين عندنا هنا بالنسبه للبيلون هما كاين عندنا 10000 بالنسبه les charges à répartir sur plusieurs exercices. L'actif fictif كنقصو le moins value ديال l'installation technique. Après عندنا واحد le camion est totalement amorti. يعني l'amortissement ديالو l'amortissement comptable يعني زيرو. ولكن باقي عنده واحد لا فالور اللي هي 45000. ولكن باقي عنده واحد لا فالور اللي هي 45000. يعني كاين عندنا هنا واحد بلو فالو. كاين عندي واحد بلو فالو. يعني هنا لامورتيسمون ريال موان لامورتيسمون كونطابل. يعني كتعني ان عندي واحد موان فالو اللي غادي نزيدها في الاكتيف ايموبيليزي وغادي نزيدها كذلك في الكابيتال بروبر. بالنسبه للكابيتال بروبر ابخي لوبيراسيون اللي من بعد هي لي تيتر دو بارتيسيباسيون اي ريكوبيري اون رياليتي لا ديبريسياسيون بريسيدون. يعني ان بالنسبه للتيتر دو بارتيسيباسيون كانت فيها واحد لا ديبريسياسيون ولكن رجعت ديك لا ديبريسياسيون. الا شفنا هنا بالنسبه لي بروفيزيون اللي حطها ولا لي كوسيون اللي حطها بالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون هنا لي تيتر دو بارتيسيباسيون عندنا 1000 درهم. قال لك هنا هذاك لي تيتر دو بارتيسيباسيون ا ريكوبيري اون رياليتي لا ديبريسياسيون بريسيدون. يعني في الواقع عرض داكشي اللي مشى قبل. يعني ريكوبيري اون رياليتي لا ديبريسياسيون بريسيدون. يعني هنا كنعتبرها بحال بلو فالو اللي كندخلوها في الاكتيف ايموبيليزي كندخلوها في الكابيتال propre. Il y a plus-value de TP. Après l'opération que j'ai mis il y a l'entreprise garde en permanente
10% دي سي ستوك، يعني مجموعه ديال لي ستوك ديالهم. عندنا لي ماتيغ بروميير، عندنا لي برودوي اونكور، عندنا لي برودوي فيني. كنجمعوا التوتال ديالهم كنحسبوا 10%. ابخي كنحطوها في ستوك اوتي. يعني شنو هي ستوك اوتي؟ هو داك ستوك اللي كيبقى بيرمانونت في لونتربريز. يعني كنقصوه من لي ستوك كنعطوه لي زيموبيلياسيون، حيت كيبقى اون بيرمانونت، يعني ما بقاش عنده واحد الكاركتير سيركل ولا ايموبيليزي ولا كيبقى اكثر من عام. يعني كنحيدوه من لي ستوك وكنحطوه بالنسبه لي موبيليزاسيون. كيفاش كنحسبوه؟ كنجمعوا التوتال ديال لي ستوك اللي كاينين. عندي 3 ديال لي ستوك اللي هما لي ماتيغ بروميير او لي برودوي اونكور لي برودوي فيني. كنجمع المونطو ديال لي ستوك اللي كاينين عندي هما 36000 وكنضربهم في 10% وكنقصوا من لي ستوك وكنزيدو بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي. بالنسبه لوبيراسيون سيفونت هي ان لو كليون ne peut payer sa créance اللي هي القيمه ديالها 6000 درهم من هنا حتى ل 16 موا. يعني هنا تحول حتى هو من واحد لو كاركتير اللي هو سيركلون، حيت كريونس يعني الكريونس الكليون كتدخلها من هنا شهر شهرين 15 يوم كتخلص من هاد الكليون اللي كتعطي لي مارشانديز شهر شهرين 15 يوم كتخلص. هنا مبقاش سيركلون، مبقاش قل من عام، مبقاش غيخلصنا هذا قل من عام، غيخلصنا ابخي 16 شهر. يعني 16 شهر يعني ولا ايموبيليزي، يعني كنحيدوه من لي كريونس وكنزيدوه في لاكتيف ايموبيليزي. يعني كنحيدوه من لي كريونس هاد 6000 كنحيدوها من لي كريونس وكنزيدوها في الاكتيف ايموبيليزي. Après l'opération suivante هي les faits escomptables sont، يعني les faits escomptables l'opération اللي كنديروا ولا العمل اللي كنديروها بالنسبه لي في اسكونطابل كنقصوهم من لي كريونس تي في بي وكنزيدوهم في لا تريزوري اكتيف. يعني القيمه ديال 3000 ديال اللي هي ديال 3000 درهم اللي هي القيمه ديال ليسكونت كنقصوها من كليون اي تي في بي وكنزيدوها بالنسبه لا تريزوري اكتيف. بالنسبه لا تريزوري اكتيف هادشي بالنسبه للافي اسكونطابل. Après, l'opération suivante, l'entreprise décide à conserver les actions composantes les TVP. يعني les TVP هما circulants كاين عندنا les TP اللي كاينين في la classe 2 و les TVP اللي كاينين في la classe 3. يعني circulants. يعني هنا l'entreprise décide à conserver les actions composantes les TVP par participer à la gestion de la société à mettre à ces actions. يعني تحول هذيك les TVP حتى لواحد الكاركتير بحال الا هي TP TVP تحولوا لي تي بي. يعني هنا غنحيدوهم من لي تي في بي لي كريونس اي تي في بي وغنعطوه لي زيموبيليزاسيون. يعني غنحيدو القيمه ديالهم هنا ونردوهم لي زيموبيليزاسيون. القيمه ديالهم 2000 درهم، حيت الا شفت لي تي في بي في لقيت 2000 درهم 2000 درهم. الا لقيتي شفتي البيلون عندنا لي تي في بي هما لي تي في بي القيمه ديالهم هي 2000 درهم. L'opération suivante هي en provision pour risque et charge اللي القيمه ديالها 15000 درهم ني كورسبوند ا اوكان ايفي ريال. يعني ما كايناش، يعني ما عندهاش الحق حتى لهاد البروفيزيون. يعني ملي كتكون عندنا واحد البروفيزيون بور ريسك ولا واحد البروفيزيون اوكان ايفي ريال كنقصو 70% بالنسبه لديت كور تيرم. كنقصو على 70% ديال لو بروفيزيون، حيت البروفيزيون القيمه ديالها 15% كنضربها فوا 70% اللي هي 0.7 كتعطينا 10500. هاد 70% كنقص 70% بالنسبه ديت كور تيرم كنزيدها بالنسبه للكابيتال بروبر، كنزيدها بالنسبه للكابيتال بروبر. Après l'opération suivante اللي كاين عندنا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس اون بروفيزيون القيمه ديالها 30000 درهم بوغ امورتيسمون ديروغاتوار ني با كونستاتي. يعني نورمالمون خاصها تكون ولكن ما داروهاش. نورمالمون خاصها تكون في لا كونطابيليتي ولكن ما دارش. هنا لو تريتمون اللي كنديروه هو كناخذوا هاد 30000 كنقصوها من الكابيتال بروبر وكنحطوها في ديت موين لونغ تيرم. علاش كنقصوها من الكابيتال بروبر؟ حيت عندنا واحد البروفيزيون خاصها تحط في لي كونط ديال لي بروفيزيون. يعني كنحيدو المونطو ديال البروفيزيون من الكابيتال بروبر وكنزيدوه بالنسبه لديت موين لونغ تيرم. Après l'opération suivante اللي كاين عندنا هنا on part de 50000 درهم. des autres dettes de financement doivent être payées في اقل من 3 شهور. يعني اللي كنقول اوتر ديت دو فينانسمون يعني ا لونغ تيرم، يعني هذاك الكريدي ما نخلصوه اكثر من عام. يعني هذاك الكريدي ديال واحد لانفيستيسمون، يعني ماشي كريدي فورنيتور ولكن كريدي دانفيستيسمون اللي خديتو يعني ما نخلصوك على عام عامين.
هنا، ولكن غنخلصو دابا من هنا 3 شهور خاصني نخلص هاد الكريدي، يعني غنحيدوه من لونغ تيرم وغنردوه لكور تيرم. القيمه ديالو 500 50,000 اللي غنحيدوها من لونغ تيرم ونردوها لكور تيرم. Opération suivante اللي باقي عندنا. L'entreprise ne peut rembourser la moitié de ses dettes vers le fournisseur que 18 شهر. يعني هنا ديت فورنيسور العكس ديال لوبيراسيون اللي كانت قبل. كانت عندي اوتر ديت دو فينانسمون اللي هي لونغ تيرم تحولت لكور تيرم. هنا عندنا لو مواتي دي ديت فورنيسور، يعني ديت موين كور تيرم، ديت فورنيسور هي كور تيرم غتحول لو ديت لونغ تيرم، حيت الفورنيسور ديالنا ما نقدروش نخلصوه من هنا حتى 18 شهر. يعني نورمالمون الفورنيسور خاصو تخلصو شهر ونص تخلص الفورنيسور ديالك. هنا ماش نخلصو هاد الفورنيسور حتى دوز 18 شهر. يعني هنا تحول واحد لديت اللي هو اكور تيرم لواحد لديت لونغ تيرم، يعني كنحيدوه من لديت اكور تيرم وكنزيدوه بالنسبه لديت لونغ تيرم. 600,000 كيفاش لقينا 600,000 اللي شفنا هنا قال لك l'entreprise ne peut rembourser le moitié، يعني النص لو مواتي. ملي كنشوف لو مواتي كنشوفو هنا لو فورنيسور عندنا 12,000 كنقسموه على جوج كتعطينا 6,000. هادشي بالنسبه لو بيلون. ابري كنديرو لو توتال ديال لو بيلون فينانسيير. هما دابا لي توتال ديال البيلون فينانسيير كنديرو لا سوم ديال هاد لي زوبيراسيون اللي خدمنا عليهم. انا البلاصه اللي كاين فيها الموا كاين جا فيها الموا كدير غير لو سون كتعطيك لو ريزولطا ديال لو بيلون فينانسيير. دابا كنمشيو نجاوبو على الاسئله من 4 حتى 19. بالنسبه للسؤال 4 هو قال لك شنو هي القيمه ديال لاكتيف نيت ريال، ماشي ديال لاكتيف، حيت كاين القيمه ديال اكتيف ريال وكاين القيمه ديال اكتيف نيت ريال. بالنسبه للقيمه ديال اكتيف نيت ريال هي كتساوي القيمه ديال لي كابيتال بروبر، ملي كنقول اكتيف نيت ريال كتساوي القيمه ديال لي كابيتال بروبر. يعني اكتيف نيت ريال القيمه ديالها هي القيمه ديال لي كابيتال بروبر اللي هي 684,700. ابري قال لنا شنو هي القيمه ديال لاكتيف ايموبيليزي. القيمه ديال لاكتيف ايموبيليزي هي 902,600 هي القيمه ديال لاكتيف ايموبيليزي. ابري القيمه ديال لي ستوك هي 32,400. عندنا القيمه ديال لي كريونس هي بالنسبه لي كريونس عندنا هي 9,000. القيمه ديال لا تريزوري اكتيف هو 24,700. لو توتال ديال لاكتيف يعني التوتال ديال كلشي ديال الاكتيف موبيليزي ديال لي ستوك زائد لي كريونس زائد لي تريزوري كنجمعهم كتعطينا لو توتال ديال لاكتيف ديال البيلون اكتيف. ابري عندنا ديت موين لونغ تيرم القيمه ديالهم 186,000. عندنا القيمه ديال ديت كور تيرم اللي هي 98,000. عندنا باسيف اكزيجيبل. باش نحسبوا لو باسيف اكزيجيبل القاعده ديال الباسيف اكزيجيبل هي عندنا لاكتيف نيت ريال ولا لي كابيتال بروبر اكتيف نيت ريال ناقص توتال اكتيف يعني لاكتيف نيت ريال ناقص توتال اكتيف كتعطينا لو مونطون. يعني كنديرو اكتيف نيت ريال كنديرو توتال اكتيف ناقص اكتيف نيت ريال. يعني هنا ندير توتال اكتيف موان اكتيف نيت ريال. سي بون. ابري لا كيسيون 3 قال لك شنو هو القيمه ديال لا كيسيون 13 القيمه ديال لي كابيتال بروبر. القيمه ديالهم هي 648,700. بالنسبه لهاد لا كيسيون الجواب ديالهم بالنسبه لكيو سي ام غتلقاو ان 4 هي بي 5 او وغادي مع لا كوريكسيون ديال ليزيكزيرسيس. وهي قال فيه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش هاد الامتحان. بالنسبه للسؤال 4 لاكتيف نيت ريال اللي هو بي. ابري كيسيون 5 مونطو داكتيف ايموبيليزي او كان يعني ما كاينش هنا بالنسبه لي دوني اللي كاينين. بالنسبه للمونطو ديال لي ستوك اللي هو 32,000. بالنسبه للقيمه ديال لي كريونس اللي هي 900,000.
بالنسبه لو مونطو ديال لا ديسپونيبيليتي. ملي كنقول لي ديسپونيبيليتي يعني هو لا تريزوري اكتيف. لي ديسپونيبيليتي هما لي تريزور اكتيف اللي ما كاينينش عندنا. يعني كاين توتال داكتيف ريال، حيت هنا كاين اكتيف نيت ريال. هو بالنسبه لا كيسيون 4 هنا لاكتيف ريال، توتال ديال لاكتيف ريال القيمه ديالو هي بي. ابخي المونطو ديال ديت موين لونغ تيرم اللي هو دي كذلك. 11 اللي هو القيمه ديت اكور تيرم اللي هو ا. بالنسبه ل 12 اللي هو باسيف اكزيجيبل اللي هو سي. ابخي لو مونطو ديال كابيتو بروبر اللي هو بي. بالنسبه لكيسيون 14 غنحسبوا لي راسيون. نشوفوا لا كوليكسيون ديال لي راسيون. ابري ملي كناخذوا هذاك لو بيلون فينانسيير كنحطوه في واحد لو بيلون كونسوليدي على هذا الشكل. خدينا لو مونطو ديال لاكسي ديال البيلون فينانسيير هما هادو لاكسيف ايموبيليزي لي ستوك. بالنسبه لي كريونس تريزور اكتيف هنا الكابيتال بروبر ديت لونغ موين تيرم، هنا ديت اكور تيرم. هنا بالنسبه لكيسيون 14 حتى 19 غنحسبوا لي راسيون. غنحسبوا لا راسيو دو فينانسمون دي زيموبيلياسيون، غنحسبوا لا راسيو دو d'autonomie financière, la ratio de liquidité réduite ou liquidité générale, liquidité immédiate. غنحسبوا كذلك la valeur économique ديال l'action. هنا اللي كما نحسبوا لاكتيف ولا نحسبوا لا راسيو دو فينانسمون دي زيموبيلياسيون هو لا فينانسمون بيرمانونت على لاكتيف ايموبيليزي. يعني لا فينانسمون بيرمانونت اللي كاين، لا فينانسمون بيرمانونت هو لي كابيتال بروبر زائد ديت موين ديت لونغ موين تيرم اللي هما لا فينانسمون بيرمانونت، وكنقسموهم على لاكتيف ايموبيليزي مقسوم على لاكتيف ايموبيليزي. لان هنا اللي كتعطينا القيمه ديال 0.96 اللي هو لا ريبونس بالنسبه لا كيسيون هو بي. ابخي لا كيسيون 15 عندنا لا راسيون d'autonomie financière اللي هو لي كابيتال بروبر سور لي كابيتال اترونجي. يعني لي كابيتال بروبر للانتربريز مقسوم على لي كابيتال اترونجي اللي هما هادو اللي هو لي كابيتال بروبر مقسوم على ديت لونغ موين تيرم زائد ديت كور تيرم. عطينا هو 2.41 اللي هو دي. ابخي لا راسيون دو ليكيديتي ريدوي. هنا بالنسبه للكليديتي ريدوي كنديرو لاكتيف سيركولون ولا سوف لي ستوك. يعني ما كندخلش لي ستوك وكندخل لا تريزوري اكتيف. كندخل لا تريزوري اكتيف مقسومه على ديت موان دانون اللي هما ديت اكور تيرم. يعني هنا كناخذ لي كريونس زائد لا تريزوري اكتيف كنقسموه على ديت كور تيرم اللي كتعطينا القيمه ديالو اللي هو 0.34. يعني لا ريبونس ديال لي كيسيون هو بي. ابخي بالنسبه لا راسيون دو ليكيديتي جينيرال هو لاكتيف سيركلو على ديت موان دان. يعني هنا كنزيد نفس الكالكول تقريبا ديال ليكيديتي ريدويت، حنا كنزيدو حتى لي ستوك. يعني كنديرو لي ستوك زائد لي كريونس زائد لا تريزوري اكتيف وكنقسموه على لي ديت موان دانون اللي هما ديت اكور تيرم. تعطينا القيمه ديالو هي 0.67. يعني لا ريبونس ديال لا كيسيون هو ا. بالنسبه لا راسيون دو ليكيديتي ايميديا هي لا ديسپونيبيليتي على ديت موان دانون. يعني اللي كنقول لا ديسپونيبيليتي هما لاكتيف ولا لا تريزوري اكتيف وكنقسموه على ديت كور تيرم. كتعطينا القيمه ديالو هو 0.25. يعني لا ريبونس ديال لا كيسيون هو سي. لا ريبونس ديال لا كيسيون هو سي. ابري غنحسبوا لا فالور ايكونوميك ديال لاكسيون. لا فالور ايكونوميك ديال لاكسيون هو لو كابيتال ولا لي كابيتال بروبر مقسوم على لاكتيف ولا النومبر numéro des actions ولا le nombre des actions. le nombre des actions اللي شفنا بالنسبه للإكزرسيس عندنا le nombre des actions هو اللي كنشوفوا هنا لي زيكزرسيس. le nombre des actions عندنا le nombre des actions le capital social est divisé en 800 actions par social. يعني عندنا 800 par social. عندنا 800 par social. يعني كناخذوا لي كابيتال بروبر اللي هما هادو لي كابيتال بروبر كنقسموه على 800 اللي كتعطينا القيمه ولا لا فالور ايكونوميك ديال لاكسيون اللي هي 855.857. هو لا ريبونس ديال لا كيسيون هو بي. لا ريبونس ديال لا كيسيون هو بي. كنتمنى انكم استفدتوا معنا بالنسبه لهاد الكوريكسيون ديال هاد ليكزامان. بون كوراج. كنتمنى لكم التوفيق. ما تنساوش ديروا ابوني لاشين باش تشجعوا لاشين وديروا جيمي الفيديو وبارطاجيوه مع اصحابكم باش كلشي يستافد. بون كوراج. الله يعاونكم.